السلام عليكم. النهارده هعمل المكرونه البشاميل على الطريقه المصريه، طريقه امي الرهيبه بنكهه وطعم البشاميل الاصلي بتاع زمان. صينيه المكرونه دي يا جماعه في حته تانية خالص، مش هتعدي عزومه ولا تجمع من غير ما تعملوها بالطريقه دي على طول. اقدر اقول لكم خدوها مني ثقه، هتاكلوا احلى واظبط صينيه مكرونه بشاميل ممكن تكونوا جربتوها قبل كده، حتى لو كانت وصفتي اللي فاتت. هتدوبوا والصينيه هتخلص كلها لحد اخر معلقه. كملوا الفيديو للاخر علشان تشوفوا الفرق بين صينيه المكرونه بتاعت امي وصينيه المكرونه بتاعتي اللي عملتها زمان. تعالوا بينا نبدا بالوصفه على طول. اعملوا لي لايك للفيديو ده، لو مش مشتركين اشتركوا وفعلوا جرس التنبيه علشان يجيلكوا اشعار باي وصفه بنزلها قبل اي حد دايما. اول حاجه هبدا بيها تعصيج اللحمه. عندي هنا حبه بصل وسط هفرمها ناعم جدا بالطريقه اللي انتوا شايفينها دي، وبشيلها في طبق على جنب. في الطبق ده 500 جرام من اللحمه المفرومه، استخدموا لحمه بقري وبلاش لحمه ضاني في المكرونه البشاميل. كميه اللحمه ممكن تتراوح من 350 ولحد 500 جرام، ده ينفع وده ينفع. بسخن الطاسه كويس قوي علشان اللحمه لما تنزل تتحمر وتاخد صدمه على طول. مش عايزين اللحمه تنزل اي ميه علشان طعمها ما يتغيرش. بنزل باللحمه قطعه واحده كده بايديا، مش بقلب ولا بحركها الا لما تاخد لون ذهبي وتقرمش من تحت. على طول نقلبها على الجهه التانية كمان تاخد لون وتقرمش. شايفين الطبق الكريسبي واللون الحلو اللي انتوا شايفينه ده؟ الطعم كله موجود هنا. أخدت لون ذهبي من الجهتين، نبدأ نفتتها كويس وننعمها معانا. حابينها تكون ناعمة في حشوة المكرونة، ما يبقاش فيه حتة مكلكعة، حتة كبيرة وحتة صغيرة، تبقى كلها في قوام واحد. معلقة صغيرة ملح، ربع معلقة صغيرة فلفل أسود، نزود عليهم فص واحد بس من الثوم المفروم. ننزل بقى بحبة البصل اللي فرمتها ناعم ونقلب دقيقتين. رشة جوز الطيب ونقلب. آخر حاجة هزودها حبتين من الطماطم يكونوا مبشورين، بزودهم على اللحمة، نديهم تقليبة مع بعض ونهدي النار لمدة 5 دقايق بس. عصاج اللحمة الصح ما بيبقاش ناشف، بيبقى جوسي كده زي ما انتوا شايفين، وفي نفس الوقت بيبقى ناعم مفيش فيه كتل. ودلوقتي هحضر البشاميل. حلة على النار زودت فيها 4 معالق كبيرة من الزيت، معلقة كبيرة من الزبدة، وعندي هنا 4 معالق كبيرة من السمنة، تقريبا نص كوباية أو 100 جرام. لو السمنة مش متوفرة استخدموا الكمية كلها زبدة عادي. أول ما الزبدة والسمنة يدوبوا كويس هنهدي النار وننزل بالدقيق. كمية الدقيق اللي استخدمتها 5 معالق كبيرة، تكون مليانة بشكل هرمي من الدقيق. الدقيق اللي تستخدموه يكون متعدد الاستخدام، وكمية الدقيق بالظبط هتكون كوباية 125 جرام، مش أكتر من كده. بقلب على نار هادية لحد ما ريحة الدقيق تختفي ويبدأ ياخد غلوة بسيطة كده. أهم حاجة إن الدقيق يبقى ناعم مع الزبدة أو السمنة، والقوام قدامنا سايل كده. شايفين بيغلي إزاي؟ مش عامل كتل، اعرفوا إنكم ماشيين صح على طول. على طول وبدون انتظار بنزل على الدقيق ب8 كوبايات من الحليب، تقريبا لتر و600 ملي. دول أول 4 كوبايات ودول تاني 4 كوبايات، يعني المجمل 8. الوقت اللي بضيف فيه الحليب بضيفه بإيد، وفي الإيد التانية المضرب بضيفه وأقلب في نفس الوقت. لما نقلب بالتزامن مع بعض مستحيل الدقيق يكلكع معانا. ويا ريت لو الحليب طازة فريش مش معلب، النتيجة هتبقى مختلفة تماما معاكم. اختياري كمان ممكن نزود معلقتين كبار من الجبن الكريمي. وعندي هنا كمان كوباية من الكريمة، استخدمت كريمة لباني فريش وطازة. طبعا الكريمة المعلبة تنفع، بس الفريش بتاخد البشاميل في حتة تانية. لو الكريمة مش متوفرة هنستبدلها بكوباية من الحليب، أو كوباية نصها حليب ونصها قشطة. باكت مرقة خضار أو مكعب مرقة خضار، ممكن لحمة أو فراخ زي ما تحبوا. معلقة صغيرة ملح، رشة جوز الطيب، ربع معلقة صغيرة فلفل أبيض أو أسود عادي مش هيقول لأ، ورق غار، فصين مستكة. ونقلب كويس قوي. اهم حاجه النار بتاعتنا هاديه ومبنوقفش تقليب تماما، مش عايزين البشاميل بتاعنا يعمل قعر من تحت. تقليب متواصل بقى على نار هاديه لحد ما نوصل للقوام الحلو اللي انتوا شايفينه ده، قوام عامل زي قوام الحرير كده. البشاميل المظبوط بيبقى كده زي ما انتوا شايفين، لا خفيف ولا تقيل، مظبوط قوي زي الكريمه كده. ناخد شويه على ظهر المعلقه ونعمل خط، لو وصل ببعضه يبقى لسه محتاج شويه، لو قطع معانا يبقى احنا وصلنا للقوام المظبوط. ودلوقتي هسلق المكرونه. حله على النار فيها ميه بتغلي، زودت فيها معلقة كبيرة ونص من الملح، يعني نملحها كويس. وعندي هنا كيس مكرونة واحد بس، ما تزودوش عن كده، اللي هو الكيس اللي بيبقى 500 جرام أو 400 جرام. الصينية بتحتاج كيس واحد بس حتى لو كانت كبيرة. مش هنزود زيت علشان البشاميل ما يتزحلقش من فوق المكرونة. وعلشان المكرونة ما تعجنش معاكوا استنوا دقيقة أو دقيقتين وابدأوا قلبوا فيها، كل شوية كده قلبوا فيها علشان ما تلزقش في بعضها. بسلق المكرونة بس 8 دقايق مش أكتر من كده. نصفيها كويس من المية وما تغسلوش المكرونة إطلاقا. ده القوام اللي احنا عايزينه، متماسكة كل واحدة بوحدتها كده، ومش مهرية ولا معجنة ولا أي حاجة تماما. ما تنسوش هي لسه هتكمل تسوية في الفرن مع البشاميل. ما نستناش بقى الحاجة اللي عملناها تبرد، هنركب الصينية على طول وكل حاجة كده بتغلي وكل حاجة كده جاهزة على طول معانا. ركزوا معايا. أول حاجة باخد نص كمية البشاميل بالظبط وبنزل بيها على المكرونة واديهم تقليبة سريعا كده. لازم المكرونة تبقى متغرقة كده بالبشاميل ونقلب كويس قوي مع بعضه. بصراحة المنظر لوحده ده كفاية. صينية فرن مقاس 27 في 40.
هنزل الأول ب2 كرنيه من البشاميل وأوزعهم كويس قوي. ننزل عليهم بنص كمية المكرونة اللي خلطناها مع البشاميل. مش هنرتب ولا حاجة تماما، هنظبط بس المكرونة تبقى كلها بمستوى واحد ومفيش حتة فيها فراغ. عليهم بقى كمية اللحمة المفرومة كلها ونوزعها كويس بالتساوي على الصينية. بزود عليهم باقي كمية المكرونة وبظبطها كويس ما يبقاش في فراغ معايا. بأكد عليكم ما تزودوش عن كيس واحد بس من المكرونة للصينية بالحجم ده. ناخد بقى الصينية على جنب ونجيب بقى باقي كمية البشاميل اللي عندنا. هي بردت شوية يعني بقت دافية نوعا ما، هبدأ أزود عليها حبتين من البيض. أيوة بيض، واللي مجربهاش بالبيض يا جماعة فايته كتير، مش هتحسوا بطعمه تماما بس هياخد الصينية دي في حتة تانية وتالتة كمان. بزود أول بيضة والمضرب في إيدي التانية بخفق على طول علشان البيضة ما تستويش. ما تنسوش إن البشاميل لسه دافي. البيضة دي اختفت، نزود على طول اللي عليها الدور ونقلب كويس قوي لحد ما تختفي كمان. هنا هتلاحظوا إن لون البشاميل بقى على أصفر شوية وبقى غني أكتر وقوامه بقى سايل أكتر من الأول. انتوا كده ماشيين كويس قوي. من الحل على طول من غير كرنيب أو أي حاجة هنوزع البشاميل فوق الصينية بالتساوي زي ما انتوا شايفين كده. بلاش نقرب من البشاميل أو نحاول نظبطه أو نوزعه بسباتيولا، بس لو في حتة فيها فراغ من الجنب كده ممكن نظبطها بسيط، مش عايزينه ينزل لتحت. آخر حاجة بقى ودي أهم تريكة، لو عندنا قشطة بلدي طازة تكون طازة بجد وفريش بجد، ممكن نزود منها كام معلقة كده على الوش. ماما لما كنت اعمل مكرونه بشاميل كانت تقولي المكرونه ما تبقاش مكرونه بشاميل بجد لو حطيتوا عليها الجبن اللي انتوا بتعملوها دي، حطوا قشطه بلدي هتبقى رهيبه. اخر حاجه بقى علشان بحب الصينيه بتاعتي تاخد لون ذهبي حلو، فهزود رشه جبنه بارميجان او ممكن رشه موتزاريلا بسيطه جدا. ما بتحبوش القشطه مش متوفره، فهنزود طبقه جبن زي ما متعودين في الوصفات اللي عملناها قبل كده. نستخدم الرف اللي في النص ونفتح عليها الشوايه بس حراره وسط تاخد لون ذهبي مش اكتر من كده. تقريبا هتحتاج من 20 ل 30 دقيقة لحد ما توصل للون الحلو ده. أول ما تاخد اللون ده نخرجها على طول. رشة بقدونس مجفف على الوش وهتبقى جاهزة على طول للتقديم، بس نستنى 10 دقايق أو ربع ساعة. حتى لو بتحبوها دايبة وغرقانة كده صوص استنوا عليها شوية علشان بقنا ما يتحرقش. هوريها لكم بقى في حالتين، الحالة اللي هي دايبة وخارجة من الفرن لسه بتغلي، وهوريها لكم كمان لما تبرد شوية ونقدر ناخد منها قطع سليمة. ده المنظر الرهيب بعد ربع ساعة. بصراحة كانت تجنن، البشاميل دايب يا جماعة ولا غلطة، كريمي وطعمه مظبوط جدا، حاجة كده ما تشبعوش منها أبدا. مفيش أي طعم للبيض تماما، وظابط البشاميل معايا ظابطة مش طبيعية. هتجربوه المرة دي مختلف عن أي طريقة جربتوها قبل كده. ودي بقى لما بردت شوية هتقطعوها هتطلع معاكم قطع سليمة، كل قطعة كده قائمة بذاتها ومظبوطة معاكم، بس لما تضغطوا عليها هتلاقوها من جوه جوسي وغرقانة جدا، وكل حبة مكرونة محشية من جوه بصوص البشاميل كمان، مش بس مجرد انه مغلفها من بره. ايه الجديد في وصفة النهاردة عن الوصفة اللي عملتها قبل كده؟ الصينية دي يا جماعة مش بس وصفة بعملها لكم، الصينية دي عبارة عن ذكريات ونصايح أمي كلها حطيتها فيها. أول حاجة استخدمت سمنة بلدي على عكس ما بنستخدم زبدة. السمنة البلدي بتخلي طعم المكرونة البشاميل حلو قوي وبتخليها بلدي بجد. حضرت البشاميل بحليب طازة وده بيفرق كتير قوي عن لما نستخدم حليب معلب، وأكيد اللي جرب منكم عارف وفاهم الفرق كويس. عارفين انتوا الحليب اللي بيبقى جاي طازة وعلى وشه قشطة بيبقى رهيب بجد في الوصفات دي. الكريمة اللي استخدمتها كمان كانت طازة وكانت كريمة لباني. إضافة البيض والقشطة البلدي، صينية غنية كده بجد، مش صينية كده كلها جبن وخلاص، حاجة كده تاكلوها تتمزجوا بكل معلقة فيها. احفظوا الفيديو ده ولازم تجربوها المرة الجاية بطريقة أمي. أشوفكم على خير في فيديو جديد، مع السلامة يا حلوين.